خناقه كل الناس المتجوزين او اللي بيتجوزوا، غساله الاطباق. كل رجاله مصر شايفه ان غساله الاطباق دي جهاز ملوش اي تلاته لازمه. ويعني ايه نصرف على غساله اطباق 6000 8000 10000 جنيه وهي اصلا ملهاش مش لازمه؟ ايه المشكله اما تغسلي المواعين يعني؟ يا فندم حضرتك بتقول كده عشان انت ما وقفتش تغسل المواعين مره في حياتك. غسيل المواعين ده حقيقي شقاء، الحوض ما بيفضاش، حوض البيت ما بيفضاش. هتقولي احنا فردين بس، حتى الفردين حوضهم ما بيفضاش، وانا باكد لك اللي انا بقوله ده. وغسيل المواعين حقيقي سخيف ومرهق وبيتعب الظهر وبيتعب الرجلين وبيحسسك انك قاعد متذنب ذليل للحوض ده طول اليوم، يتملي تنضفه يتملي تنضفه يتملي تنضفه. فهو حاجه سخيفه جدا. فارجوك ارجوك ما تجيش على الحاجه اللي هتريح مراتك وتتصدر عندها. يا سيدي اعتبر ان الحبه اللي انت هتدفعهم في غساله الاطباق دول مش لازم تقتنع. يعني انت مش مقتنع بغساله الاطباق، تمام، انا هحترم رايك. اعتبره استثمار في صحتها يا سيدي، مش اكتر من كده. في فرق كبير جدا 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 بين اني اخلص الغدا ولا اخلص عزومه واقعد اغسل كومه مواعين، وبين اني اخدها كده بس انزل من عليها بواقي الاكل واحطها في غساله الاطباق تطلعها لي زي الفل. خلي دايما اي حاجه هتخلي حياه مراتك اسهل ما توفرش فيها. ما يا عم ما انت بتروح تجيب بلاي ستيشن ب 15000 جنيه، ما تخلينيش اتكلم بقى، صح ولا ايه؟ فاشمعنى ده يعني حلال وده حرام؟ لان هو خدوا بالكم انا اعرف، يعني بتكلم عن الكلام ده عن تجارب شخصيه، مش بتكلم عشوائي. نفس ذات الشخص اللي بيرفض الغساله هو نفس ذات الشخص اللي بيروح يجيب ايفون ب 25000 جنيه ما عندوش اي مشكله. فيعني ليه؟ يعني ليه؟ وبعدين ليه توصل لشريكه حياتك احساس ان انت مستخسر فيها حاجه؟ يعني انت بس بتستثمر في دلعك بس هي اللي يجي على راحتها لا مش هنعمله ونشوفه ملوش لازمه. واقول لكم على حاجه الطف، انا اصلا دي وجهه نظري من زمان يعني، وبقولها والله بكل احترام وحب. الراجل ملوش اصلا انه يحكم في المطبخ ايه اللي ليه لازمه وايه اللي ملوش لازمه. مش هو اللي بيشتغل، مش هو اللي بيطبخ، مش هو اللي بيقف في المطبخ، مش هو اللي بيدير شؤون البيت. فايه المرجع اللي عندك اللي مخليك تقول ان ده ليه لازمه او ده ملوش لازمه؟ زيرو ولا حاجه، صح؟ فخلاص يبقى نسيب القرار ده في ايدين زوجتك تثق فيها ان هي بالتاكيد انسانه ان شاء الله. يعني طبعا انا اكيد في استثناءات اللي انا بقوله ده، بس هي باذن الله كل الستات او اغلبهم يعني بيبقى قلبهم على بيوتهم اكتر من الرجاله. فاديها الفرصه ان هي تاخد القرار وثق فيها. ما دام هي قالت لك ان هي محتاجه غساله اطباق يبقى هي فعلا محتاجه غساله اطباق. في ستات شايفاها ملهاش لازمه على فكره، تقول لك لا عادي انا بتضايقش من غسيل المواعين، تمام خلاص كتر خيرها، تمام هي ما عندهاش مشكله تعمل ده. فالفكره ان احنا نسيب القرار لصاحبه الشأن، بس ما نبقاش بنتدخل في حاجات مش احنا اللي بنعملها قوي.